السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن راح نتعلم بعض الأشياء البسيطة عن استخدام الفويس أوفر على الماك. أول شيء عشان نشغل الفويس أوفر اللي هو البرنامج الناطق اللي ينطق لك الأشياء اللي موجودة على الماك، يعني تسمع الصوت ويوضح لك إيش الأشياء اللي موجودة على الماك. في اختصار بسيط طبعا يعتمد على حسب الكمبيوتر اللي أنت قاعد تستخدمه. إذا كان معك الماكبوك اللي يجي أو الماكبوك برو اللي يجي معه تاتش بار أو بدون اف شريط الافات اللي هو اف 1 إلى اف 12 ما موجود عندك، ف على أساس إنك تشغل الفويس أوفر تضغط زر ايش يسمونه المفتاح حق البصمة 3 مرات، وبعدين تبدأ تضغط تاب مفتاح التاب أكثر من مرة لين ما تسمع كلمة فويس أوفر. لما توقف على الفويس أوفر تضغط عليه وتضغط عليه بالإنتر، وبكذا يصير يشتغل معك الفويس أوفر. يعني أنا الحقيقة ما عندي الماكبوك برو اللي فيه تاتش بار، لكن هذا اللي أنا فهمته من طريقة استخدامه أو طريقة تشغيل الفويس أوفر على التراك باد أو على الماك بوك برو اللي يجي معه التاتش بار. أما الكيبورد العادية اللي فيها الإفات، سواء عندك جهاز ماك بوك 12 إنش أو ماك برو القديم أو ماك ميني أو شابك كيبورد خارجية على الماك، كل هذه الأجهزة ما عندك إلا اختصار واحد بسيط اللي هو الكوماند مع الاف 5. طبعا عشان نتعرف على الأزرار، أنت عندك بالنص تحت السطر الأخير مفتاح المسافة، أول مفتاح يساره وأول مفتاح يمينه هم مفاتيح الكوماند، ففي كوماند يمين وكوماند يسار. وبعدين المفتاح اللي يسار الكوماند، يعني احنا قلنا مسافة يسارها واحد اسمه كوماند، واحد اسمه اوبشن، وبعدين واحد اسمه كنترول، وبعدين اللي بالزاوية آخر واحد يسار هذا الاف ان. أما يمين فمسافة يمينها كنترول كوماند وبعدين كنترول. هذه هي المفاتيح اللي عندنا. طبعا أنت تضغط على مفتاح الكوماند اللي احنا قلنا عليه، وأسهل طريقة أنك تستخدم المفتاح الأيسر اللي هو يسار المسافة مباشرة، تضغط عليه بالإبهام وبعدين بأصابعك الأربعة المتبقية تحاول تعرف وين المفتاح السادس. يعني أنت عندك أول مفتاح فوق يسار اللي هو مفتاح اسكيب الهروب، بعدين 1 بعدين 2 بعدين 3 بعدين 4 بعدين 5، فالمفتاح السادس هو المفتاح الفويس أوفر. مجرد ما تضغط عليه راح تسمع صوت زي كذا. شوف. Welcome to VoiceOver. VoiceOver speaks descriptions of items on the screen and can be used to control the computer using only your keyboard. If you already know how to use VoiceOver, press the V key now. If you want to learn how to use VoiceOver, press the space bar now. طبعا أنا استخدم النظام الإنجليزي، وهو يقول لك إنه إذا كنت تعرف تستخدم الفويس أوفر فاضغط حرف الفي على أساس إنه ما يظهر لك الخيار هذا مرة ثانية. إذا كنت ما تعرف فاضغط المسافة. إذا ضغطت المسافة بيفتح معك التدريب، فراح نفتح التدريب ونشوف. طبعا وممكن تكنسل الموضوع وتضغط زر الهروب، فبضغط زر الهروب الحين ونطلع. خلينا نشوف نطلع شلون. تقفل الآن تقفل. نرجع مرة ثانية نشغله كوماند اوف 5. Welcome to VoiceOver. بعدين بضغط مسافة. VoiceOver speaks description. The VoiceOver Quickstart. In this Quickstart, you'll learn VoiceOver basics, as well as important VoiceOver commands to help you navigate on your Mac and use apps. You can exit the Quickstart at any time and finish it later. To advance through the Quickstart panels now, use the arrow keys located to the right of the main keyboard keys. On a portable computer, they're located in the bottom right corner of the keyboard. The up arrow and down arrow keys are positioned one above the other, with the left arrow and right arrow keys on either side.
Now continue to the next panel by pressing the right arrow key. To exit at any time, press the escape key. طبعا Panel 1 of 22. هذه الصفحة الواحد من 22 panel 1 of 22. فهذا مساعد يشرح لك كيف تستخدم الفويس اوفر. وأول شيء علمنا إياه والآن هو كيف إنه بالكيبورد عندك يمين تحت في 4 مفاتيح. أول واحد يمين هو سهم يمين، بعدين جنبها السهم العلوي والسفلي، وبعدين جنبها المفتاح الأيسر. فالآن هو يقول إنك إذا تبي تروح الصفحة اللي بعدها تضغط يمين، إذا بتروح الصفحة اللي قبلها تضغط يسار. فهذه هي الطريقة. فهذا المكان اللي أنت تتعلم عليه كيف تستخدم الفويس أوفر. طبعا إذا جهازك عربي راح يطلع لك ناطق عربي، إذا جهازك إنجليزي راح يطلع لك ناطق إنجليزي. أنا أعتذر ما راح أشرح إلا بالنظام الإنجليزي. ما عندي إمكانية، ما عندي قدرة يعني إني كل بين فترة أغير نظامي العربي إنجليزي عربي إنجليزي العربي. أبي أشرحه بالإنجليزي. أيضا أنا أتوقع إنه لما تتعلم استخدام الكمبيوتر باللغة الإنجليزية راح تستطيع إنك أيضا تبحث بالإنجليزي، تتعلم المصطلحات. وأنا راح أشرح كامل المفاتيح غالبا والاختيارات، وأحاول أوضح معناها التقريبي بالعربي. يعني مثلا مفتاح الكوماند اللي قلنا عليه هو مفتاح يسمى الأمر، ومفتاح الأوبشن معناتها اختيار، ومفتاح الكنترول هو معناته التحكم. هذه على سبيل المثال. فراح نضغط يمين ونشوف. Practice what you learn. Many quick start panels include an area where you can use VoiceOver to practice the commands you just learned about on the panel. The quick start plays a sound to indicate when practice begins and ends. When VoiceOver starts and is ready for practice, you will hear the following sound. When VoiceOver stops, you will hear the following sound. Now continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 2 of 22. يقول إنه في مساعدة أو مقدم الشرح هذا راح يشتغل لك بعض الأوقات الفويس أوفر عشان تطبق، وبعض الأحيان ما راح يتوقف الفويس أوفر. يعني هذا المساعد أحيانا يشغل لك الفويس أوفر وأحيانا يطفي الفويس أوفر على أساس تجرب. قال لك إنه سمعت الجرس الأول اللي قال طن طن، هذا الأول، هذا معناته إنه الفويس أوفر شغال. وإذا اشتغل الثاني اللي يقول طن واحدة، معناته إنه الفويس أوفر الآن متوقف، وإنه رجع المساعد يتحدث معك. هذا يعني المفهوم من الصفحة الثانية. نروح الصفحة الثالثة بالضغط على مفتاح اليمين فقط. The VoiceOver Modifier. You enter VoiceOver commands by pressing the VoiceOver Modifier and one or more other keys. You can set the VoiceOver Modifier to be the caps lock key or the Control and Option keys pressed at the same time. By default, you can use either as the VoiceOver Modifier. The caps lock key is the third key up from the bottom on the left edge of the keyboard. The location of the Control and Option keys depends on your computer. On a desktop computer, they are the second and third keys on either side of the space bar. On a portable computer, they are the second and third keys to the left of the space bar. During this quick start, when you need to enter a VoiceOver command, you will hear something like press the right arrow, which means press and hold the VoiceOver modifier, then press the right arrow key. For example, you press and hold the caps lock key, then press the right arrow key. Now continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 3 of 22. الحين جالس يقول لك إنه في شيء اسمه مفاتيح التحكم بالفويس اوفر، الموديفاير كيز. يختصر لها باختصار الفو. لما يقول لك VO بلس كي مثلا، هذا اختصار أزرة الفويس اوفر الVO مع حرف الكي مثلا. فالماك يجي تلقائيا في اختصارات الفويس اوفر، مفاتيح الفويس اوفر اللي انت تقدر تضغطهم هم يا اما تختار الكنترول مع الاوبشن اللي هم زي ما قلنا الاربع مفاتيح اليسرى، الاثنين الوسطيين فيهم، يعني عندك يسار بالزاويه FN، بعدين كنترول، بعدين اوبشن، بعدين كوماند. فكنترول واوبشن اللي وسطيين الاثنين تعلق عليهم انت الان ضاغط زر الفويس اوفر. او
أو إنك تضغط الكابس لوك. الكابس لوك وين مكانه؟ هو مفتاح الف إن تحت يسار بالزاوية، فوقه شيفت، فوقه الكابس لوك. تعلق على الكابس لوك، هذا كأنك أنت ضغط على زر الفويس أوفر أو على اختصار الفويس أوفر. طبعا الوضع هذا تقدر تغيره من الإعدادات. تقدر تروح إعدادات تقول لا أنا أبغى بس مفاتيح الفويس أوفر تصير هي الكنترول أوبشن، أو تقول لا أبغى مفاتيح الفويس أوفر تصير الكابس لوك، أو تقول أبغى الاثنين، أبغى الكابس لوك أو الكنترول أوبشن هم يصيرون مفاتيح الفويس أوفر الخاصة بي. فهذا كله متاح بالنسبة لك. فننتقل الحين للشريحة اللي بعدها. Keyboard help. VoiceOver provides keyboard help for learning about the keys on your keyboard. After you start keyboard help, just press a key to hear its name. If you press the VoiceOver modifier at the same time, you hear the name of the VoiceOver command assigned to the key, and a brief description of the command. Use VoiceOver now to start keyboard help. Press V OK. When you're done, press the Escape key to exit keyboard help and return to the Quick Start. Then press the right arrow key to continue to the next panel. طيب الحين يقول إنه بإمكانك إنك تستخدم اختصار اسمه اختصار مساعد أو الكيبورد هيلب، المساعد لوحة المفاتيح، بحيث إنك إذا ضغطته يشتغل لك المساعد. المساعد هذا يفيدك إنك إذا لمست أي حرف أو أي مفتاح راح تعرف إيش اسم المفتاح هذا. عشان تشغله تضغط على أزرة الفويس أوفر. أزرة الفويس أوفر هي اللي إحنا تكلمنا عنها، اللي هي الكنترول أوبشن. أنا طبعاً راح أستخدم دائماً الكنترول أوبشن. أنت بإمكانك إنك تغير على راحتك، ممكن تستخدم الكابس لوك أو الكنترول أوبشن، أو إنك تغير هذا من الإعدادات بعدين لما تتعلم عليها، أو إذا كنت تعرف الشيء هذا. فنضغط على الكنترول أوبشن زائد حرف الكي. الكي اللي هو شو؟ الكي اللي هو حرف النون. الكي اللي هو خلونا نشوف. يعني أنا عندي الكيبورد حقة الماكبوك 12 إنش، فمن الزاوية تحت يمين مرة هذا السطر فيه مفتاح السهم الأيمن، فوقه مفتاح الشيفت، فوقه مفتاح الانتر، فهو بنفس سطر مفتاح الانتر. فبعد الانتر أعد مفتاح 1 2 3 هو الرابع. هذا الرابع هو الكي. فأضغط كنترول أوبشن وكي فاشتغل. قال طن طن، معناته الآن Starting keyboard help. Type keys to hear their name. Control. يقول المس أي حرف عشان تسمع اسمه. مثلا A ضغطته، S ضغطته، أضغط مثلا كنترول أوبشن Control Option ضغطتهم مع بعض، ضغط M معهم. M. Go to menu bar. Moves voiceover cursor to the menu bar. كنترول أوبشن مع M يوديك لما المنيو بار، لما شريط الأدوات اللي فوق. فهو قال إذا ضغطت كنترول أوبشن وM راح يوديك شريط الأدوات، فيعلمك يعني مثلا في اختصار معين أنت ما تدري هو إيش فائدته، فتفتح زر الفويس أوفر مع الكي عشان تشغل مساعد الكيبورد، وبعدين تشغل تبدأ تضغط أي اختصارات وتتعلم هذه المفاتيح والشيء. فجرب أنت ويعني تعلم على الاختصارات اللي موجودة وتعرف على الكيبوردات اللي موجودة بجهازك، وبعد ما تخلص تضغط زر الهروب اللي هو فوق بالزاوية على اليسار، نضغط عليه هو يقفل الفويس اوفر هيلب. ضغطنا وحين Press the right arrow key to continue. الحين يقول اضغط زر الأيمن عشان تكمل. فخلصنا من المرحلة هذه اللي هي نتعلم على مفاتيح الكيبورد. Move around the screen. To move the voiceover cursor, press the voiceover modifier while pressing the up, down, left, or right arrow key. As the cursor moves, you hear a description of the item it moves to. On screen, the voiceover cursor appears as a rectangular outline around the item. Use VoiceOver now to navigate around the practice area below. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين هو يقول إنه عشان تتنقل بالشاشة بين العناصر. VoiceOver on VoiceOver Quickstart. Move around the screen window. Show all comments. Selected. Radio button. 1 of 2 has keyboard focus. طيب في اختصار طبعا راح نتعلمه اللي هو اختصار اللي هي يسكت الفويس اوفر مؤقتا.
اللي هو مفتاح الكنترول. وقت ما تضغط الكنترول يسكت الفويس اوفر مباشره، تضغط الكنترول مره ثانيه يكمل الكلام اللي هو كان قاعد يقوله. فانا راح استخدم هذا المفتاح بين وقت ووقت عشان ما يعني ما نضطر نسكت، يعني ننتظر كثير الفويس اوفر وكلامه الكثير. فنضغط كنترول واوبشن مع بعض اللي هم مفاتيح الفويس اوفر، مع يا يمين يا يسار يا فوق يا تحت، ونتنقل بين العناصر اللي موجوده بالشاشه. فانا الحين بضغط يمين. Hide all comments. Radio button. 2 of 2. هذا عنصر. Settings. Announce alert messages settings. Unchecked. Checkbox. Speak selected text settings. Unchecked. Checkbox. أنا الحين قاعد أضغط يمين، خلي أضغط يسار يرجع اللي قبله. Announce alert messages settings. Unchecked. Checkbox. Settings. قاعد أضغط يسار مرة ثانية. أضغط تحت. Settings. ما ينزل فوق. Comments. Settings. هذا يعني يشرح لك شلون تتنقل بين المفاتيح. الحين يقول لك إنه بالتعليمات اللي توي يقول لنا، يقول لما تتخلص متعلم على طريقة التنقل بين الأشياء اللي بالشاشة، بإنك تضغط كنترول أوبشن ويمين عشان تروح العنصر التالي، أو يسار العنصر السابق، أو فوق عشان تروح عنصر اللي أعلى، أو تحت للعنصر اللي أسفل. فيقول لك اضغط يمين بدون كنترول أوبشن عشان تنتقل للشريحة التالية ونخلص من الدرس هذا. فبضغط الحين يمين. طبعا لما تكون أنت تستخدم الواجهة العربية ممكن يعني تصير بدل اليمين للتالي يصير يسار للتالي، احتمال. بضغط يمين أنا عشان أروح للشريحة اللي بعدها. Adjust the voice. You can choose a different voice to use in VoiceOver, or change the voice's rate, pitch, volume, and intonation. To start, press VO Command Shift right arrow several times until you hear the voice setting you want to change. To increase the settings value, press VO Command Shift up arrow. To decrease the value, press VO Command Shift down arrow. Use VoiceOver now to change the voice or adjust its settings. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين هو قاعد يشرح لنا إنه كيف تتحكم بال VoiceOver on VoiceOver Quickstart. ضغط كنترول واسكت، اضغط كنترول مره ثانيه يكمل. Adjust the voice window. ضغطت ووقفته. فالان هذا الدرس يقول لك كيف تتحكم في الصوت حق الفويس اوفر، تغير اللغه، او تغير السرعه، او تغير علو الصوت، او تغير حده الصوت. هذه الخيارات كلها تقدر تروح لها. أول شيء تضغط بثلاثة أصابع على الكنترول والأوبشن والكوماند اللي هم المفاتيح الثلاثة اللي جنب المسافة، يسار المسافة، تضغط عليهم كلهم مع بعض. وبعدين تضغط أيضا على الشيفت. الحين ضغطت على 4 أصابع أنت الحين بيدك اليسرى. طبعا ممكن تستبدل الكنترول والأوبشن بالكابس لوك، لكن أنا الحين ما راح أستبدل الكابس لوك. تضغط يمين أو يسار يوديك للواجهة اللي يعني القائمة اللي أنت فيها. مثلا ضغطت يمين الحين Voice Samantha English. الحين هذا يقول Voice Samantha English. الحين لو ضغطت فوق أو تحت ينتقل للصوت التالي أو السابق. أبغى أضغط فوق. Wear a compact English. فوق مرة ثانية. ماجد العربية. طبعا أنا ما ودي اختار الماجد عربي، لأنه لو اخترته بيبدأ صوت ماجد يقرأ الكلام الإنجليزي بطريقة مهب جيدة، فأبرجع أضغط مرتين تحت عشان أرجع لصوت Samantha English. سمانثا. طبعا في أصوات كثيرة تقدر تتعلم شلون تنزلهن من قسم السبيتش أو الكلام أو التحدث أو المحادثة على ما أعتقد اسمه في إعدادات تفضيلات النظام أو System Preferences. نضغط يمين مرة ثانية الحين مع الكنترول أوبشن. إلى الحين ما شلت صابعي من الأربع مفاتيح. نضغط يمين. Rate 45%. هذا rate يعني السرعة. خلى هو على 45%، فبزوده مثلا 50%. الحين 80%. 80%. طب الحين سريع بنزله وخليه 35 تقريبا. 75%. 70%. 65%. هو في تأخر. 30%.
يعني انا جهازي مو بسريع مره، ففي تاخر بالشيء اللي انا قاعد اختاره. فالحين هو على 25%. 25%. خلينا نرفعه، خليه 35% مناسب. 30%. 35%. طيب الحين بضغط، ما زلت ما رفعت ايدي اليسرى عن الاربع اصابع المفاتيح اللي قلنا عليهم، فاضغط يمين. Pitch 50%. هذا بيتش، يعني هذا طريقة حدة الصوت وكذا، أنا ماني مهتم في تغييرها. وبعدين Volume 100%. قوة الصوت، الفوليوم. Intonation 50%. intonation والله ما أدري وش هو. Voice Samantha English. خلصت أنا، أرفع إيدي على المفاتيح، خلاص قضيت. Closing. Voice menu. Continue button. الحين أنا بنتقل للشريحة التالية اللي بعدها، بإني أضغط على مفتاح اليمين. Select controls. You use the VoiceOver cursor to interact with checkboxes, radio buttons, pop-up menus, and other on-screen controls. To select a control, press the space bar. To show the items in a pop-up menu, press the space bar. To select an item in the menu, navigate to it, then press the space bar. Use VoiceOver now to navigate and select controls in the practice area below. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين بيتكلم بوس اكتب بالكنترول. VoiceOver on voice. سكتنا بالكنترول. هذا الدرس هذا يقول لك انه كيف انت تقدر تتنقل بين العناصر وتختار العناصر. يعني تو عرفنا كيف نتنقل يمين ويسار مع كنترول واوبشن او مع الكابس لوك، ولكن بقى شيء كيف نختار. يعني مثلا في مكان في علامه صح، تضغط علامه صح، او مثلا في 3 اختيارات يقول تبي الاول او الثاني او الثالث، فانت تروح لما الثاني اللي تبي تختاره، كيف تختاره. او مثلا عندك قائمه منسدله، فتدخل على القائمه، كيف تفتح القائمه، وكيف تمشي بين العناصر اللي بالقائمه، وكيف تضغط على العنصر اللي انت تبيه بالقائمه عشان تتقفل القائمه ويصير الاختيار تم عليها. باختصار تسوي كل هالاشياء هذه بمفتاح الكنترول والاوبشن زي ما قلنا قبل، كنترول واوبشن لكن مع المسافه. فاحنا الحين راح نتنقل، نلف يمين مع كنترول اوبشن. Solid lines unchecked checkbox. هذا يقول لك unchecked checked box، يعني هذا مربع ينحط عليه علامه صح، فهو ما عليه علامه صح. اذا حط الحين كنترول اوبشن مع مسافه يبي يصير يقول checked، واذا شلنا ضغطنا مره ثانيه يصير unchecked. هذا مكان تحط عنده صح، مثلا تقول انا موافق على الشروط، يطلع دائما يطلع عنده مفتاح او خيار عنده علامه صح، اذا ضغطت عليه تصير موافق على الشروط، واذا شلت علامه الصح وضغطت عليه وشلت علامه الصح تروح كانك غير موافق على الشروط. فبضغط الحين مسافه مع الكنترول اوبشن. Check solid lines checkbox. طيب ضغطنا صح، ضغطنا. الحين نضغط مره ثانيه Uncheck solid lines checkbox. unchecked. اول كلمه قالها checked او قال unchecked. شوف الحين نرجع نخليها checked. Check solid lines checkbox. طيب روح اللي بعدها Column headings unchecked checkbox. هذا Row headings unchecked. For new rich text selected radio button 1 of 2. راديو بوتن. هذا راديو بوتن، هذا لما يكون فيه عدة اختيارات، يعني عندك اختيار راديو بوتن 1 of 2، يعني واحد من اثنان. وهذا الثاني Plain text radio button 2 of 2. 2 of 2، هذا الثاني. فأنا بضغط كنترول اوبشن ومسافة على الثاني. Press plain text selected radio button 2 of 2. الحين selected يقول. طب الأول سوي رجوع كنترول اوبشن يسار. Rich text radio button 1 of 2. 1 of 2، لكن الثاني اللي 2 of 2 بيقول إنه عنده selected. Plain text selected radio button 2 of 2. طب نرجع، بروح هونت بأضغط أخلي الأول هو selected، 1 of 2 هو selected، فأضغط يسار. Rich text radio button 1 of 2. هذا اللي هو اسمه rich text 1 of 2 مو selected، فأضغط عليه مسافة مع كنترول اوبشن. Press rich text selected radio button 1 of 2.
صار الحين هو selected. لو اروح للثاني اللي قبل شوي 2 of 2 بيقول انه غير مو selected، لانه هذا اللي لما يكون في عندك عده عناصر مثلا تقول هذا دائما يظهر لما يسالك انت ذكر ولا انثى، فتختار انت ذكر. اذا اختار ذكر خلاص ما تقدر تختار انثى بنفس الوقت. Plain text radio button 2 of 2. فهذا 2 of 2 ما هو selected. طيب اللي بعده Quit button. هذا بوتن تقدر تضغط عليه، زر تضغط عليه بينك تضغط كنترول اوبشن ومسافه. Go back button. وهذا مفتاح تضغط عليه كنترول اوبشن ومسافه، مفتاح الجو باك. Continue button. وهذا مفتاح الكونتينيو تضغط عليه كنترول اوبشن ومسافه عشان تقدر تضغط عليه. انا ما راح اضغط عليهم. Panel 7 of 22. Panel 7 of 22. طيب الحين احنا خلصنا من الدرس هذا. ننتقل للدرس اللوحه اللي بعدها بان نضغط مفتاح اليمين بدون كنترول بدون اوبشن. Type in text fields. You enter information in text fields. Most text fields have labels located above or beside them. Move the VoiceOver cursor to a label to learn about the text field and the type of information to enter in the field. When you type in a text field, you hear each letter as you type it. When you type in a secure text field, such as a password field, the characters are not spoken. Use VoiceOver now to read the labels for the text fields in the practice area below, and then move the cursor to the text fields to enter text. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طب الحين الدرس يتكلم عن كيف أنت تقدر VoiceOver. ضغطنا كنترول عشان يسكت. كيف أنت تقدر تختار مربعات النصوص، تبي تكتب يوزر نيم أو تكتب باسورد أو تكتب إيميلك في مربع. ففي شيء اسمه تكست فيلد أو مربع نص. فحين بننتقل وبحاول أوصل للمربع النص، ولما أوصل لمه أضغط كنترول أوبشن ومسافة فيدخل فيه. لما يدخل فيه ويقول لي is editing أو يعني جاري التحرير، فأبدأ أكتب ويكتب. ولما أكتب باسورد ما راح أسمع الحروف اللي أنا قاعد أكتبها، على أساس إنه من باب الخصوصية عشان ما أحد يسمع الباسورد حقتك. فنضغط كنترول أوبشن ويمين. Type a sample password. الحين هذا عنوان type a sample password، بس ما قال إنه text field. طيب اللي بعده Password secure edit text. password secure edit text، يعني هذا مربع عنوانه password وهو secured edit text، يعني هو مربع نص secure محمي edit تحرير text نص، يعني مكان تحرير نص محمي. فنضغط كنترول اوبشن ومسافه Confirm password secure edit text. فالحين داخل فيه اقدر اكتب الحين هذه باسورد مثلا. خلصت كنترول اوبشن ويمين. Quit button. هذا مفتاح الكويت. 15 characters. يمكن في مفتاح في شيء قبل. Type a sample password. Name edit text. هذا name edit text. ولاحظ يساره في Type your name. يقول type your name. هذا العنوان يقول لك type your name، لكنه الedit text المكان مربع النص Name edit text. name edit text لازم أقف عليه، وهو يقول لك مربع تحرير أو مربع نص أو نص تحرير أو شيء زي كذا بالعربي. فجرد إنك تقف عليه تضغط كنترول أوبشن. Confirm name edit text. فتكتب بعدين أي كلمة. تكتب مثلا MOHAMMED Mohammed. مسافة ALWA Alwa HHABI الواهبي مثلا. اكتب محمد الوهابي. طب الحين خلصنا من الدرس هذا. Type a sample 15 characters. Password secure edit quit button. فأضغط مفتاح اليمين وننتهي من الدرس هذا وننتقل للدرس التالي. Interact with elements. Some elements can contain other elements, such as a toolbar that contains buttons. VoiceOver simplifies navigation by moving to these top-level elements, then letting you decide whether to explore the elements within. When you hear an element of interest, such as a table, you can stop and interact with it. When you do, the VoiceOver cursor stays within the element's boundaries until you stop interacting with it.
To start interacting with an element, press VO Shift down arrow, then to navigate within the element, use VO and the arrow keys. To stop interacting with it, press VO Shift up arrow. Use VoiceOver now to interact with the toolbar in the practice area below. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين هذا الدرس يتكلم عن كيف تقدر VoiceOver on voice. كيف تقدر تتنقل بين العناصر اللي مجموعة مع بعض داخل شيء واحد، داخل إطار محدد. يعني أنت دائما يعني، وهذا يختلف عن الآيفون كل عنصر تقدر تنتقل له من اللي قبله أو اللي بعده، أو إنك تلمس فيه أو على الشاشة أو في أسفل الشاشة أو كذا وتسمع العنصر. لكن هنا بالماك لا، الوضع مختلف. الوضع هنا مثلا نفترض برنامج السفاري، صفحة الويب. الصفحة مقسمة إلى أول شيء عندك شريط أدوات بالأعلى، شريط أدوات في عناصر كثيرة، في مثلا مفتاح المشاركة، مفتاح حفظ في المفضلة، فيه شريط فيه شريط الأدوات أيضا عنصر اللي هو المستطيل اللي تكتب فيه عنوان الموقع، فيه أيضا مثلا مفتاح الإغلاق أو تصغير الصفحة، عدة عناصر كلها مجموعة بإطار واحد. فأنت لما تنتقل يقول لك شريط أدوات يتكون من 12 عنصر مثلا. للدخول إلى هذا الشريط لازم أنك تستخدم اختصار عندك بالكيبورد يدخلك عليه. طبعا التراك باد أو المكان حق الماوس اللي موجود في اللابتوبات يسهل عليك الانتقال أكثر من أنك تستخدم الكيبورد. لكن احنا راح نتعلم الآن كيف تستخدم بالكيبورد، وفي درس مستقل إن شاء الله راح أشرح كيف طريقة استخدام تراك باد وإيماءات ماسحة ما أدري إيش تتسمى بالعربي، الماسحة أو لوحة التعقب يسمونها، شلون تقدر تتنقل فيها وبسهولة تتعامل مع الماك بسحب الأصابع، تستغني عن المفاتيح الكثيرة اللي موجودة بالكيبورد. لكن لازم تتعلمها الحين بالكيبورد. فالمفتاح اللي أنت تسويه عشان تدخل إلى مجموعة عناصر، لما يقول لك هذا شريط أدوات يتكون من 12 عنصر، عشان تدخل تضغط كنترول وأوبشن زائد شيفت زائد تحت يدخلك جوا. فلما يدخلك تبدأ الحين أنت تصير يقول لك الحين أنت في العنصر رقم 1 من 12، تروح اللي بعده كنترول أوبشن يمين، كنترول أوبشن يمين، تروح اللي بعده أو اليسار، تتنقل بين العناصر. طيب كيف لما خلصت أنت من شريط أدوات تبي تطلع منه، تضغط كنترول أوبشن وشيفت وفوق يطلعك من شريط الأدوات. فدائما تستخدم الخيار هذا كنترول أوبشن وشيفت فوق أكثر مرة لين ما تطلع لأعلى مستوى. بعدين تنقسم لك الشاشة إلى مثلا إطارين، إطار مثلا صفحة ال HTML أو صفحة الموقع، زائد مثلا إطار ثاني اللي هو شريط الأدوات. وإذا دخلت مثلا صفحة ال HTML يطلع لك عناصر كثيرة فيها جدول. الجدول ممكن تدخل فيه، تضغط كنترول أوبشن وشيفت تحت وتدخل، هم تبدأ تتنقل بين العناصر اللي فيه. مثلا لقيت جملة ممكن تتنقل داخل الجملة حرف كلمة، فتضغط كنترول أوبشن وشيفت تحت فتبدأ تتنقل كلمة، تبدأ تتنقل حرف فتضغط كنترول شيفت وكنترول أوبشن وشيفت وتحت، وأيضا تبدأ تنقل حرف. لما تخلص تبدأ كنترول أوبشن فوق وتطلع منهن كلهن. هذا هو باختصار. فإحنا راح نبدأ الحين نسوي الممارسة هذه، كنترول أوبشن ويمين الحين عشان نشوف شو اللي فيه. Text. Some elements can contain other elements, such as a toolbar that contains toolbar. يمين. Quit button. Toolbar. Text. يسار. Text. نص. Text. Some elements can contain other elements, such as a toolbar that contains buttons. VoiceOver simplifies navigate toolbar. يمين قال لي toolbar. Quit button. Go back but continue but panel 9 of 22. Go to text. In text, interact with elements.
Text. Toolbar. Quit button. Toolbar. هذا التول بار خلي بدخل فيه كنترول اوبشن وتحت In toolbar. 5 items. Get mail button. في 5 عناصر. هذا واحد اسمه get mail. اضغط يمين. New message button. new message. New note button. note button. New Toto button. فالحين دخلت انا داخل شريط ادوات وبديت اتنقل بين العناصر اللي داخل شريط الادوات هذا. عشان اطلع منه اضغط كنترول اوبشن وشيفت فوق. Out of toolbar. out of toolbar يعني خروج من التول بار. لكن لما كنترول اوبشن وشيفت تحت In toolbar. in toolbar 5 items. Get mail button. اللي يقول تردن حق الدخول والخروج. شوف هذا خروج. Out of toolbar. هذا الدخول. In toolbar. 5 items. Get mail button. هلا بسكت الفويس اوفر بسكته اسوي له ميوت. ما اقدر اسكته للاسف. في اختصار اسكته بس انه ما اقدر. طب عشان ودي اسمع الصوت حق الجرس. Out of toolbar. In toolbar. 5 items. Get mail button. اسمع مرة ثانية. Out of toolbar. In toolbar. هذا هو. 5 items. Get mail button. هذا هو حق الدخول والخروج باستخدام كنترول اوبشن وشيفت تحت او فوق. تحت الدخول فوق الخروج. نروح الدرس اللي بعده. Navigate in tables. When you interact with tables in documents and web pages, you navigate vertically and horizontally using the VoiceOver commands you have already learned, VO and the arrow keys. To read tables by column, row, or cell, you use other VoiceOver commands. To read a table column, press VOCC. To read a row, press VORR. To read the column header, VOC. To read the row header, VOR. Use VoiceOver now to navigate and read the table in the practice area. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين يقول لك لما تبدأ تتنقل داخل جدول ف VoiceOver on column يعني عمود ورو يعني صف. عشان تقرأ الصف كامل تضغط كنترول اوبشن وسي مرتين فيقرأ لك الصف كامل. او تبي تقرأ عنوان الصف بس تضغط كنترول اوبشن وسي. تبي تقرأ اعتذر سي الكولم هو العمود. فبتقرأ العمود كامل تضغط كنترول اوبشن وسي مرة يقرأ لك العنوان. سي مرة ثانية وانت مستمر ضغط كنترول اوبشن فيقرأ لك الصف كامل العمود كامل. اما في للرو او اللي هو الصف لين السطر فتضغط كنترول اوبشن وار مرة واحدة يقرأ لك عنوان السطر او عنوان الصف. تضغط كنترول اوبشن وار مرة ثانية يعني تضغط كنترول اوبشن ار بعدين يقرأ لك السطر كامل. وإذا تنتقل بين العناصر بدون ما تقرأ الصف كامل أو سطر كامل بس تضغط كنترول أوبشن ويمين أو يسار. راح نتنقل الحين ونشوف كنترول أوبشن يسار. Text. When you interact with table, row 13 of 13, index 13, language, Korean, character count 6. Selected. أروح يمين. Quit button. Table, row 13 of 13, index 13, language, Korean, character count 6. Selected. اوبشن وسي. شوف ما دخل لاني ما دخلت جوا. فضغط كنترول اوبشن وشيفت وادخل جوا الجدول. In table, row 13 of 13, index رو 13 of 13 سطر 13 من 13 من 13. فانتقل اللي جنبه مثلا اضغط كنترول اوبشن يسار. character count 7. language Finnish, Danish, Norwegian. انتقل الحين بين اللغات. Finnish, Danish, Norwegian, Swedish, Dutch, Portuguese, Italian. طب اضغط يمين اروح للعمود اللي جنبه. character count 7. عدد هذا عنوان الصف اسمه character count. فاضغط فوق 7 6 6 كنترول اوبشن فوق. ف 7 7 7 رحت على صف. طب اروح يمين مره ثانيه. index 2. اروح يمين مره ثانيه. language French. طيب ابى اقرا الصف هذا فكنترول اوبشن واول شيء اقرا عنوان الصف.
مع ار تقرا العنوان 2. عنوان صف 2. طيب عنوان وقرا لي اياه كامل كنترول اوبشن وار ار. Language. French. Character count 6. طيب بقرا السطر العمود هذا اضغط كنترول اوبشن وسي سي. French. German. Spanish. تقرا كل Italian. اللغات اللي داخل Portuguese. Dutch. Swedish. اضغط كنترول وسكته. خلاص انا بطلع من الجدول كنترول اوبشن وشفت وفوق. Out of table. طلعت. الحين انا خلصت من الدرس هذا. ننتقل للدرس اللي بعده. Select a date and time. To change a date or time, first interact with the date or time field. To move to the setting you want to change, such as the month or hour, press the right arrow or the left arrow. To increase or decrease the settings value, press the up arrow or the down arrow. When you're done, stop interacting with the field. Use VoiceOver now to select a date and time in the practice area below. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. طبعا الحين هو يتكلم عن شلون أنت تقدر تختار تاريخ. إذا أنت قدامك تاريخ VoiceOver on voice بشكل سطر بحيث إنه خلينا نشوف يقول لك كنترول اوبشن فوق او تحت يزود التاريخ او ينقصه، مثلا يزود الشهر او ينقص الشهر، يمين او يسار ينتقل العنصر التالي مثلا من شهر الى يوم الى ساعه الى دقيقه بهذه الطريقه. Enter a time. الحين يقول enter a time 7 p.m. Time area. Quit button. 7 p.m. Enter a time. February 12th. Enter a day. Text. To enter a date. اكتب التاريخ. enter a date. February 12th, 1982. Date area. date area. أبي أدخل عليه كنترول اوبشن ومسافة. February 12th, 1982. Date area. ما دخلت، أضغط كنترول اوبشن شيفت تحت. In date area. دخلت في date area، أضغط يمين. Date 12. date 12. أضغط فوق 13. زائد صار 13. 14. 14. 15. 16. أضغط يسار February. صار فبراير. أنزل تحت January. صار جانيوري. أضغط فوق May. غيرته وحطيته ماي. بحطه مثلا شهر 12. July. August. September. October. November. December. ديسمبر. هذا آخر شهر. طيب خلصت، أضغط كنترول اوبشن وشيفت وفوق. Out of date area. طيب الحين بلف كنترول اوبشن يسار بعدين يمين عشان ابى اقرا التاريخ اشوف ايش التاريخ ايش صار عليه. Enter a date. December 16th, 1983. Date area. December 16. حتى اقدر اغير السنوات، فقط اني دخلت العنصر بس كنترول وشيفت كنترول اوبشن وشيفت وتحت دخلت الديت اريا او منطقه التاريخ. اذا لفيت يمين يروح لما السنه او الشهر او لما اوقف على السنه مثلا اضغط كنترول اوبشن فوق يزود او ينقص. هذا هو الدرس هذا باختصار، والوقت نفس الشيء فما ودنا نطول فيها أكثر. هذا الدرس اللي بعده. Use steppers. Steppers are on-screen controls for increasing or decreasing the value of a numeric setting. To use a stepper, first interact with it, then to increase or decrease a value, press the up arrow or the down arrow. When you're done, stop interacting with the stepper. Use VoiceOver now to use the steppers in the practice area below. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. في شيء اسمه ستيبرز اللي هو مفتاحين يصيرون عند أي شيء له أرقام. مثلا أنت بتزود السرعة أو بتزود الصوت أو بتزود مثلا أي معلومة في موجود أحيانا بمتصفحات النت أو بالكمبيوتر بنفس النظام. في ستيبر هذا اللي هو مفتاح للزيادة ومفتاح للتنقيص. فأنت يقول لك عشان تقدر تزود أو تنقص وتتعامل مع هذول اللي تسمى ستيبرز، فأنت أول شيء تضغط كنترول أوبشن شيفت عشان تدخل وتتعامل معه، وبعدين لما تخلص تطلع بالكنترول شيفت أوبشن وفوق. فالحين بنحاول نوصل للستيبر اللي موجود هنا ونحاول نزود وننقص. Age 25. Stepper A. Text
Steppers are on-screen controls for increasing or decreasing age. يقول العمر هذا. حننظر اللي بعده. 25. Content selected. Age. Edit text. العنصر اللي بعده. Stepper. stepper. هم العنصر اللي بعده. Number of children. number of children يعني عدد أطفال. خلينا نرجع للستيبر. Stepper. نتعامل معه فننزل نضغط كنترول شيفت واوبشن تحت. In stepper. يقول الحين دخلت بالستيبر فاضغط يمين ما يروح لا يمين ولا يسار. In stepper. Out of stepper. طلعنا من ستيبر. 25. Content selected. Age. Edit text. طب هو يقول 25 فاضغط كنترول اوبشن وشيفت تحت. In edit text. 25. فوق اضغط كنترول اوبشن فوق ما يروح. كنترول اوبشن يمين 25. ما يروح. كنترول اوبشن فوق. Out of edit text. Age. الايج غريبة. 25. Stepper. هذا الستيبر. كنترول اوبشن مسافة طيب ما يضغط. Number of children. عدد اطفال 0. Content selected. Number of children. Edit text. Stepper. Stepper. ستيبر حاولنا In stepper. دخلناه ما يدخل. In stepper. In stepper. Out of stepper. 0. Content selected. Number of children. Number of children. 0. Content selected. Confirm. 0. Content selected. 25. 0. Content selected. Number of children. Edit text. 2. حطيت Unselected. Number of children. 2. Insertion at end of text. Number of children. Edit text. Stepper. Quit. Button. Step 2. Content selected. Number of children. Edit text. يبدو اني انا كنت فاهم الموضوع هذا شوي غلط. باختصار مربع تدخل عليه وتكتب الرقم اللي يطلبونه منك فقط لا غير. فننتقل للدرس اللي بعده. The dock. The dock, located along the edge of the screen, contains icons for Finder, Launchpad, and popular apps, such as Mail, Safari, and iTunes. To navigate to the dock, press VOD. To move between icons in the dock, press the left arrow or the right arrow. To open an item, press the space bar. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 13 of 22. طيب الحين يتكلم عن الدوك. الدوك هو الشريط اللي موجود فيه يعني أكثر تطبيقات استخداما لك أنت وآخر التطبيقات أو التطبيقات المفتوحة. شخصيا أنا ما استخدمه لكن أنت بتستخدمه بطريقة إنك الاختصار اللي يوديك لمه تضغط كنترول أوبشن حرف الدي اللي هو الياء فيستعرض لك التطبيقات اللي موجودة بالدوك. هذا مو معناته إن كل التطبيقات اللي عندك لا، هذولي أكثر تطبيقات استخداما والتطبيقات اللي يا أما إنك أنت اخترت إنهم يصيرون هم موجودين هنا يا أما أنت تلقائيا الماك حطهم هنا، والتطبيقات اللي أنت مشغلها حاليا إذا تنتقل بين تطبيق شغال الآن إلى تطبيق آخر شغال الآن فممكن تستخدم الطريقة هذه. أنا شخصيا لا أستخدم الكوماند وتاب للانتقال بين البرامج المفتوحة. الدوك تقريبا أنا ما أستخدمه نهائيا. فهذا هو معنى الدرس هذا رقم 13. ننتقل للدرس اللي بعده. The menu bar. The menu bar, located along the top edge of the screen, contains app menus. The menus change based on the active app, but typically include File, Edit, Format, Window, and Help. The Apple menu, at the left end of the menu bar, is always available. The right end of the menu bar contains Notification Center, Spotlight, and various status menus, such as Wi-Fi or battery, depending on your computer and settings. To navigate to the menu bar, press VOM. To navigate to the status menus, press VOMM. To move between items in each of these areas, press the left arrow or the right arrow. To open an item, press the space bar. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب Panel 14 of 22. شريط الآن عندك إذا ضغطت اختصار كنترول وأوبشن حرف الإم مرة واحدة أو الإم مرتين يوديك لشريط الأدوات اللي فوق. شريط الأدوات اللي فوق مقسم لقسمين.
القسم الأول اللي حق الإم الوحدة هذا يوديك للقوائم. أول شيء بالقوائم فيه التفاحة أبل منيوز اسمه، وبعدين اسم البرنامج اللي أنت عليه. يعني مثلا أنت على البرنامج السفاري، فأول شيء بيطلع لك قائمة اسمها السفاري، بعدين جنبها فايل أو ملف، بعدين إيديت أو تحرير، بعدين فيو، وبعدين عدة أشياء تختلف حسب البرنامج اللي أنت فاتحه، من ضمنها ويندو وهيلب. هذول البرامج اللي يطلع عندك أو القوائم اللي تطلع لك. إذا ضغطت كنترول أوبشن أو الكابس لوك مع الإم، إذا ضغطت الإم مرة ثانية يوديك لمشريط الحالة اللي يكون فيه البطارية، الواي فاي، البلوتوث، الساعة، وبعض البرامج اللي عندك تكون موجودة هناك. يعني مثلا زي الدروب بوكس يصير له رمز هناك على أساس تعرف حالته، على أساس إنك تقدر تطفيه من هناك أو كذا، حسب بعض البرامج تكون موجودة هناك بعضها لا. باختصار هذا هو يعني الاختصار اللي هو كنترول اوبشن وام يوديك شريط اللي فوق حق الملف وتحرير وإديت، وكنترول شيفت كنترول اوبشن وام مرتين يوديك لشريط الحالة. عشان تنتقل بين أي عنصر كنترول أوبشن ويمين أو يسار، وعشان تختار أي شيء كنترول أوبشن ومسافة، وهذا معروف طبعا. نروح الحين نضغط الدرس اللي بعده اللي هو يمين. Navigate web pages. You can easily navigate a web page using VoiceOver commands you have already learned, VO and the arrow keys. VoiceOver provides other ways to browse web pages, such as using the rotor and web spots, explained in the next panels. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 15 of 22. الفويس اوفر يساعدك ايضا على تصفح المواقع على صفحات الويب بنفس الاختصارات اللي احنا قلنا عليها، اللي هي كنترول اوبشن ويمين او يسار، او فوق وتحت يوديك عنصر الفوق وتحت ويمين ويسار، او اذا في جدول او شيء تدخل داخل جدول باستخدام الشيفت. في امور اخرى اللي راح نشرحها بالدرس اللي بعده تسهل لك استخدام المتصفح. Use the rotor. The VoiceOver rotor provides a quick way to navigate the content of the window. In web pages, it provides lists of links, headers, and other common web items. You select an item from a list and jump directly to the item in the window. To open the rotor, press VOU. Move between the lists using the right arrow or left arrow key. Move between the items in a list using the up arrow or down arrow key. When you find the item you want to jump to, press the space bar. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 16 of 22. طيب فيه الروتر اللي يكون بالمتصفح. أنا كأني فهمت اختصاره قبل شوي إنه تضغط على كنترول وأوبشن وحرف اليو، وتتنقل بين العناصر اللي موجودة بين خيارات الروتر هذا أو الدوار، بإنك تضغط تصير مستمر ضاغط على الكنترول اوبشن وتلف يمين او يسار. اذا تبي تختار شيء معين من الروتر تختار يعني مثلا قوائم المواقع اللي انت كنت لسه فاتحهم او اللي الروابط اللي موجوده قدامك بالشاشه. خليني اقراها مره ثانيه. يقولك to open the router، عشان تفتح الروتر لازم تضغط VoiceOver U كنترول اوبشن وحرف اليو. عشان تنتقل بين القوائم تضغط يمين او يسار، وعشان تنتقل بين العناصر اللي داخل اي قائمه تضغط فوق او تضغط تحت. إذا لقيت العنصر اللي أنت تبيه اضغط المسافة ويدخل عليه. هذا بالنسبة للروتر اللي موجود في المتصفح. نروح اللي بعده. Use auto web spots. When VoiceOver opens a web page, it automatically groups items based on the page's visual design and marks the groups with auto web spots. You can use the auto web spots to navigate web pages. To jump to the next or previous auto web spot, press VO Command N or VO Command Shift N.
To hear the related items in an auto web spot, use general navigation keys. To move to the item before or after an auto web spot, press the right arrow or the left arrow key. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 17 of 22. الفويس اوفر يجمع لك العناصر اللي داخل المتصفح الى عده مجموعات تسمى الويب سبوتس. دائما هذه تكون مجموعات مع بعض، فعشان تنتقل بينهم تضغط الاختصارات التالية. يقول لك عشان تنتقل للويب سبوت والمجموعة السابقة تضغط VoiceOver وكوماند وإن أو التالية، وعشان تروح للسابقة VoiceOver وكوماند وشيفت وإن، يعني بس تزود حرف الشيفت أو رقم أو مفتاح الشيفت. وعشان تسمع الأشياء المرتبطة بالعناصر في هذا الأوتو ويب سبوت اضغط المفاتيح العامة حقت الانتقال العادية اللي يمين ويسار أو فوق وتحت. عشان تنتقل للعنصر التالي والسابق بالويب سبوت اضغط فويس اوفر يمين فويس اوفر ويسار للانتقال بين العنصر التالي والسابق. وعشان بس هذه، فننتقل للدرس اللي بعده. Practice web page navigation. Use VoiceOver now to navigate web pages in the practice area below. You can use VO and the arrow keys, the rotor, and auto web spots. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. الحين بالتطبيق الحين بضغط أنا الحين Control VoiceOver on VoiceOver Quickstart. Control Option وحرف الN نروح للويب سبوت التالية. طب No notifications available. آسف Control Option وكوماند وN. Text. Let's look text. Text. Use VoiceOver now to navigate. I learn new facts. Unchecked. Checkbox. الحين ضغطت N ودن العنصر اللي بعد. I enjoyed the pictures. Unchecked. Checkbox. To receive our monthly Lemur newsletter. Last form element. To receive our monthly Lemur newsletter, enter your email address. Edit text. وN. I enjoyed the pictures. Unchecked. I learned new facts. First form element. First form element. I learned new facts. Unchecked. Checkbox. يرجع. طب نجرب الحين نضغط اللي هو اللي قال لنا الروتر. نضغط كنترول اوبشن حرف اليو. Windows Parts menu. طيب الحين نضغط يمين. Links menu. هذه قائمة الروابط. أقدر أنتقل بين الروابط اللي في الموجود بالصفحة أو Headings menu. أنا قاعد أضغط يمين الحين أنتقل بين الرؤوس الهيدينجز العناوين. Form controls menu. Form controls اللي هي عناصر التحكم بالصفحة. No items in. Web Spots menu. أو ويب سبوت منيو ما فيها شيء طبعا. Tables menu. وجداول. قاعد أضغط يمين واسمع الأشياء اللي موجودة. Links menu. هنا الروابط. خلينا ننتقل بين الروابط اللي موجودة. فأضغط تحت. Link. Madagascar. Link. What do lemurs look like? Link. What do lemurs eat? طيب الحين أنا اخترت مثلا هذا عجبني الرابط ودي أدخل أشوفه فأضغط مسافة. Link. What do lemurs eat? الحين أنا واقف عليه. مجرد إني الحين وقفت عليه خلاص أبغى أدخل عليه كنترول أوبشن مسافة وأدخل على الرابط هذا. يعني باختصار عشان تفتح المنيو هذا كنترول أوبشن ويو ويفتح لك الروتر الخاص بالمتصفح، الدوار الخاص بالمتصفح، وهذا جميل صراحة. أنا ما كنت أعرف أستخدم هذا الويب سبوت لأني أنا ما أستخدم الفويس أوفر كثير، وتعلمته الحين وأنا جالس أشرح لكم إياه، وأتمنى إنه أنا استفدت وأنتم استفدتوا أيضا، واعذرون على تقصير بالشرح. الثاني اللي هو تنتقل بين الجروبات اللي جمعها لك بالصفحة،
بانك تضغط كنترول اوبشن وشيفت وان، او كنترول اوبشن وشيفت، ما ادري ليش ما يبي ينتقل. Link. Off. Lemurs are small primates known as close-up of lemur playing with tail. Image. كنترول اوبشن وكوماند ان ما يروح. كنترول اوبشن ما ادري ليش ما يبي يروح، ما ادري، هذا صراحه ما اعرف له. الاوتو سبوت. Lemur close-up. Lemur. Heading level 1. Out of Let's learn about text. Use VoiceOver now to navigate web pages in the. ما ادري ليش ما يبي ينضغط، ما اعرف له. ما اعرف له، مو بشيء كل الواحد لازم يصير يعرف له. هذا الشيء ما اعرف له، ممكن بعدين اسوي عليه فيديو ثاني بعد ما اتعلم عليه ان شاء الله واشرح لكم اياه. ننتقل للدرس اللي بعده بان نضغط بس مفتاح اليمين ويبدا الدرس اللي بعده. Use a multi-touch trackpad. VoiceOver has detected a trackpad that supports gestures. With the VoiceOver Trackpad Commander enabled, you can use VoiceOver Gestures, as well as VoiceOver commands. The surface of your trackpad represents the current window, document, or other area. When you drag your finger across the trackpad, the VoiceOver cursor moves across the area on the screen. Tap an edge of the trackpad, and the cursor moves to that edge of the area on the screen. To move the VoiceOver cursor to the next or previous item, flick a finger left or right. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 19 of 22. أبي أسمع مرة ثانية. هذا درس أهم درس، وهذا هو الرهيب. هذا شلون تستخدم لوحة التعقب اللي موجودة في اللابتوبات. يقول لك اللوحة هذه حقت التراك باد، يقول كذا لمست في أعلاها لمسة فهو ينقل التحكم لأعلاها، وإذا لمست مثلا في أسفلها فينقل التحكم لأسفلها. هذا جزئية. الجزئية الثانية إنك تقدر تنتقل العنصر التالي والسابق بإنك تسحب إصبعك سحبة يمين أو سحبة يسار، فيروح التالي والسابق سحبة يمين أو سحبة يسار. فننتقل للدرس اللي بعده ونشوف الطريقة حقته. Practice Trackpad Gestures. Use VoiceOver Gestures now to navigate the web pages in the practice area below. First, you must enable the Trackpad Commander so you can use the gestures. Press the VoiceOver Modifier and rotate 2 fingers clockwise on the trackpad. To move to the next or previous item, flick right or left. To start or stop interacting with the current item, flick 2 fingers right or left. To select the current item, double tap. When you're done, disable the Trackpad Commander by pressing the VoiceOver Modifier and rotating 2 fingers counterclockwise on the trackpad. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. طيب الحين يقول أو نجرب الممارسة حقت استخدام VoiceOver لوحة التحقق. عشان أول شيء تفعلها هي، لأن هي مين مفعلة بالتلقائية، مين مفعلة، فلازم أنت تفعلها تفعيل أو تخلي لوحة التعقب تشتغل يعني مساعدة لك عشان تتعقب أو تتصفح المحتويات اللي موجودة عندك بالنت أو بالكمبيوتر. لازم تفعلها. التفعيل حقه تضغط على أو يسمى Trackpad Commanders On أو Off، فتضغط على Control Option، هذا أول شيء. وبعدين التراك باد اللي موجود عندك، هذه المربعة اللي تحت الكيبورد تحت مفتاح المسافة، هذه تحط عليها إصبعين وتدور فيهم دوران بحيث إنه إصبعك الفوقي يروح أو كانوا يدورون لليمين، هذا يشغلها، أو يدورون لليسار العكس، هذا يطفيها. فأنا الحين بشغلها، فضغط أحط إصبعين وأدور. Trackpad Commander is already on. الحين يقول إنهم هو أصلاً on، فأطفيها كنت يسار. Trackpad Commander off. الحين يمين. Trackpad Commander on. الحين on، شغلته. طيب الحين بنتقل بين العناصر اللي بالشاشة. أسحب سحبة يمين، سحبة واحدة. Quit button. هذا عنصر التالي. سحبة يسار، عنصر السابق. Let's learn about lemurs web content. هذا web content. طيب في طريقة ثانية بعد أقدر أسويها، لما مثلا أسمع نص وبي أسكت الناطق، فألمس الكيبورد أو ألمس التراك باد بإصبعين لمسة واحدة كذا، لمسة واحدة بس، فيسكت الناطق مؤقتا، كأني مثلا لمست مفتاح الكنترول.
لمسه وارفع اصبعي على طول. طيب الحين عرفنا احنا تسحب يمين تسحب يسار، هذه عرفناه. بقى نعرف شلون تدخل للعنصر. مثلا زي ما قلنا قبل في شريط ادوات داخله 12 عنصر، شلون تدخل فيه. فلما تبي تدخل فيه بدل ما تضغط كنترول اوبشن وشيفت تحت، تسحب اصبعين يمين فيدخلك فيه، تسحب اصبعين يسار فيطلعك منه. هذه هي الاختصارات حقته. فالحين انا بسحب يسار، شوف ايش فيه بالشاشه. Text. Text. Practice trackpad gestures. Text. Use voice. Let's learn about lemurs. Web content. الحين هذا الويب، بدخل بالويب كنترول اسحب اصبعين يمين. In let's learn about lemurs. Web content. Heading level 1. Let's learn about lemurs. بسكته. In heading level 1. سكته وخليه يكمل. سكته باصبعين طبعا لمستهم بالتراك باد. خليه يكمل. شكله كان بيقضي اصلا. مره ثانيه. Lemur playing with tail. سكته. Image. كملته. طيب هذه الطريقه انك تسحب يمين باصبع للتالي، يسار السابق. يمين باصبعين يدخلك عشان تتفاعل مع داخل العناصر، يسار باصبعين عشان يطلعك منها. يقول لك اذا خلصت طفى الكوماندر هذا ونطفيه كذا كنترول اوبشن يسار. Trackpad commander off. الروتر نحرك اصبعين نحطهم يندور فيهم جهة اليسار، بحيث انه واحد يروح يمين واحد يروح يسار، كانك تدور كانك بالساعه، كانه ساعه، كانك تسوي دويره بالاصبعين بس بجهه اليسار فيطفي. يقول ويطلب منا الحين ننهي الدرس هذا، نروح الدرس اللي بعده. روح الدرس اللي بعده الحين. VoiceOver review. Take time now to review the VoiceOver commands you have learned by using them in the practice area below. If you need to revisit a lesson, use the Go Back button. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key. هنا تبي تمارس. احنا خلاص تعلمنا كل الاشياء اللي احنا محتاجين نتعلمها. VoiceOver on VoiceOver Quickstart. VoiceOver. وتقريبا انهينا هذا الدرس، فنروح يمين. Get more from your Mac. Congratulations, you have completed the VoiceOver Quickstart. Now you can use the VoiceOver commands you have learned to get more out of using your Mac. If you need help using VoiceOver, press VOH when VoiceOver is on. You can customize VoiceOver using VoiceOver Utility. VoiceOver Utility presents a list of 10 categories, from general to activities. To open VoiceOver Utility, press VOF N8 when VoiceOver is on. To exit the VoiceOver Quickstart, press the Escape key or select the Done button. To revisit panels, select the Go Back button. طيب الحين هو يقول إذا تبي المساعد مرة ثانية تضغط VoiceOver مع VoiceOver on VoiceOver. إذا تبي المساعد مرة ثانية تضغط لحظة أتذكر أو أطلع اللي هو قاله قبل شوي. طبعا عرفنا احنا انك تقدر تطفي الفويس اوفر او تشغل الفويس اوفر بكوماند F5. عشان تشغل الفويس اوفر يوتيليتي اللي هي اداه تعديل اعدادات الفويس اوفر، هي زرة الفويس اوفر مع F8. زرة الفويس اوفر مع F8 هي اللي تقدر تخليك تعدل الاعدادات حقت الفويس اوفر، الصوت، كل الاعدادات حق الفويس اوفر. في شيء اسمه اذا يقول كذا تحتاج مساعده، اضغط فويس اوفر مع زر الفويس اوفر مع الاتش ويجيك المساعده. احنا بنجرب الحين نطلع. طبعا عشان تطلع من هذا تضغط زر الهروب، فضغط زر الهروب طلعنا. Finder. Desktop. Old file. اضغط زر الفويس اوفر مع الاتش. VoiceOver help menu 6 items.
طيب هذا المساعد. يعني معلومات يقول خلينا نقراها. Online help control option. Question. يعني صفحات المساعدة هذه عندي بالإنجليزي، ما أدري إذا أنت نظامك بالعربي هل بيطلع لك المعلومات هذه بالعربي أو لا، لكن هذا الموجود. مثلا خيار آخر Commands help. Menu control option. HH. Commands help اللي هو تضغط VoiceOver مع HH مرتين، فنجربه. هذا Commands help menu 14 items. General menu. Information menu. Navigation menu. Text menu. Web menu. Find menu. يعني تقدر تتعلم عليه. ما ودي أطول بالاختصارات هذه لأنه تقريبا ما هي أساسية الآن. أهم شيء إنك عرفت شلون تتنقل بجهازك بين عرفت شلون تتعامل مع التراك باد. في شيء Old files folder. في شيء أيضا بالتراك باد اللي خلينا نشغل الكنترول أوبشن. Trackpad commander on. في شيء اسمه إنك تدور بإصبعينك فيشتغل Characters. Words. Navigation. Window spots. Words. فهذا الدوار تدور بإصبعين فيشتغل لك الدوار. فهذا خيار أيضا موجود عندك بالتراك باد، ممكن تستفيد منه. أتمنى إنه يعني الشرح هذا كان مفيد. دعواتكم إذا كان هذا الشرح تحس إنه يفيد شخص آخر، أتمنى إنك ترسل له رابط الشرح وتكتب له ليش هذا الشرح مفيد له، لأنه فيه أشخاص يعني محرومين غالبا من التقنية أو ما هم قادرين يستفيدون من التقنية بشكل جيد، وإنه إذا وصلنا لهم مثل هالشروحات هذه بيستفيدوا. VoiceOver off. مثل الشروحات هذه يبدو لي إنها ما هي بكثير مرة موجودة بالنت، فنحاول إنه نضيف أكثر ونفيد الجميع. وفقكم الله، وننهي هذا الشرح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.